يا حضرت يا بس علي يعني مداد بيوش قالدنا بلا سجدو في الراد بيوش يا حضرت بس علي يدعي بغسل يا دوغيد شناغي ما سنينغي باسي يا تغفو خجو دقسي غيه مشكل قاد كنان شلون تونك أكيد شكر في دلاغ بويا تماسي يا حضرت يا بس علي يعني مداد بيوش قالدنا بلا سكتو في الراد بيوش اللهم صل وسلم وزد وبارك